بكم مشاهدينا الكرام في عدد جديد من صريح جدا. سؤالنا حيكون لو كان يبتسم معك شخص غريب في الشارع كيفاش تكون ردة الفعل تاعك؟ تبعوا معنا نروحوا نشوفوا كيفاش كانت الإجابة. وجه أخيك صداقة، صراحة لو كان يبتسم معك شخص غريب في الشارع. ما نبتسملوش خويا. مهما كان. مهما كان. يعني مرأة وما راجل. سواء مرأة سواء راجل. توسوس منه شوية، قال ما يعرفنيش وابتسم لي. قلت لك ولا كانت وحده normal نبتسم معاها مرة، بصح ولا كان راجل ما نحلبوش. نعنكر فيه هكا، نعنكر فيه هكا ولا نضربو normal. Bien sûr ما تقبلش parce que ما تعرفوش. عادي نضحك في وجهه نكمل طريقي. شخص غريب. ابتسامة في وجه أخيك صدقة. عادي. بصح باش واحد ما تعرفوش كامل يتبسم معاك تزيد انت تتبسم له، لا لا. شنو يبتسم لي حنا نبتسم له، شنو راح ندير له هكا ولا؟ ما تكونش حسن النية ولا؟ لا لا، ما كاش النية الوقت اللي رانا فيه. J'aime bien واحد il sourit avec moi. وعلاش؟ Ça fait plaisir. Soi-disant بالك شبهك، بالك يعرفك، تبتسم له. انا انسان ما نعرفوش ما نضحكش معايا. الوقت ما ولاش يرحم، c'est normal عندهم الحق. كيفاش ما ولاش يرحم؟ الوقت ولا صعيب، كاين اللي يفهمك غلط، كاين اللي كي تبتسم يقول بالك حابة حاجة ولا alors كاين الناس اللي ما يبتسموش، en tout cas عندهم الحق. حسن نية، تبتسم ترد الابتسامة. À savoir la personne كيفاه يكون. قول له شخص غريب في الشارع. دوكا ça dépend. على حسب الفاتشة. قول. ما كاش problème، ابتسامة ماشي حاجة كبيرة donc عادي. Déjà الابتسامة دائما تكون مرسومة، مليح كي تكون مرسومة في وجه البنادم. Ça fait plaisir يبتسم معايا واحد surtout ما نعرفوش، معرفة خير. وعلاش ندير les arrière-pensées في راسي؟ يضحك معايا واحد نضحك معاه normal. نضحكوا نعرفوا مع من نضحكوا، خاطرش كاين ضحكه من ضحكه، كاين ضحكه تجيب لك البلا وكاينه ضحكه تجيب لك خير. خير. كيف انت تعرفي اللي تجيب لك البلا وتجيب لك الخير؟ نعرف انا، تعرف. C'est très important واحد كي تضحك له في وجهه. Ça fait plaisir، هنا يقول لك هو يضحك عليا. لو كان يبتسم لك شي واحد في وجهك وما تكون ما تعرفوش. نقدر نتوسوس، بالك نردخو، ça dépend دوك كيفاش يكون. كيفاش تردخو؟ من تحت ونعطيه، نضحك لك في وجهك. كاين ضحكه من ضحكه، كاين اللي حاب يشريها، كاين اللي حاب شغل par exemple ولا يكيلك. عباد موسوسين يا خو، vaut mieux دير ماسك وتخرج هنا في l'Algérie. تضحك معاه تولي في مشكل. بزاف تضحك معاه هكذا تقول له بالك bonjour ولا يضحك عليا، يتوسوس يقول لك يضحك عليا. Ça fait plaisir انا خويا يتبسم لي في وجهي يا خو، capable من هذيك هكذا قصرها ولا عباك ال sujet ولا نقصر معاه يولي حبيبي يولي خويا، ما كاين والو، معرفة رجال كنوز يا خو. الابتسامة. من الابتسامة يا خو. المرأة نرجع لها الابتسامة Normal. Normal، بصح الراجل ما نرجع لهوش. الابتسامة تزيد المحبة، تزيد بزاف صوالح يا. الانسان كي يكون يمشي هكا في الطريق يكون مبتسم ولا خير من يكون مشناف وزعفان. كي تبتسم لواحد شغل تفرحو، même كان نقولوا زعفان كش ما يكون عنده كاش problème ولا كي تبتسم له شغل تنحي له على خاطره. Normal نبتسم معاه عادي، normal نقصرو انتيك قايتين. Normal عادي نبتسم له. اي واحد. اي واحد اللي جا مرحبا به. ابتسامة نقصد parce que اللي تخزر فيه تلقى زبط وجهه، ما على باليش انا عفايس بزاف. كون جا الشعب مثقف تضحك له يضحك لك عادي يعني. Normal. قل للشعب الجزائري هذا غير يبتسم يا اخو، يبتسم يبتسم حتى وين تخلص الدنيا، parce que ما فيها والو.